أختي متوفية من 5 سنين وشهرين وحوالي 6 أيام. 5 سنين وشهرين و6 أيام. انت عادي بالايام؟ عدد الأيام، وإن كنت عايزني أقول لحضرتك عدد الساعات عددها. ما اتجوزتش بعد ما ماتت؟ هو عادة الأيام والساعات وهيتجوز يا شيخ رمضان. اضحك أنا هضحكك. انا فرحان اصلا. أنا هضحكك أكتر والله. ايوه قول لي يا أحب خلق الله إلي أو إلى قلبي بعد رسول الله صلى الله عليه عليه وسلم. الصلاة والسلام. تمام. هل يجوز الإنسان المسلم اللي زيي اللي إذا ربنا عز وجل من عليه بفضله ورحمته وأدخله الجنة ولاقى زوجته في الجنة، هل يجوز لي إن أنا أستأذن من الرحمن إن أنا مش عايز أتزوج من حور عين وأكتفي بزوجتي، فأنا لا أقبل أن يشاركني يا نهار أبيض حتى لو كان في الجنة ليس هناك غيرة. عملت إيه يا أستاذ أشرف عشان تخليك تحبها كده؟ هي ما عملتش، هي كلها كانت كتلة حب، هي كلها كانت، هي بقول لحضرتك هي من أفضل خلق الله خلقا وخلقا.